لكن انت اول تبديل تبتديه من الدقيقه 87 ليه ولا 86؟ طب على اي اساس؟ يعني انت مثلا بيمضوك، يعني هتخسر حاجه لو انت غيرت؟ انا مش فاهم. يعني انت بتدفع فلوس وانت بتغير لعيب؟ يعني مثلا بتغير زيت مثلا؟ ما انت عندك يا عم 5 تغييرات ببلاش. التغييرات ببلاش وكتاب الله مش هيدفعوك حاجه يعني لما تغير لعيبه وتعدل منظر. ويا السلام عليكم ورحمه الله، معاكم زيكا. وعندك عبد الحق بن شويخه اللي هو مدرب سيمبا، يعني كان عمال يقول لك ايه، بص احنا هنروح القاهره، هنروح هنقابل النادي الاهلي وهنقلب الطاوله عليهم وهنعدل الطاوله عليهم وهنعوج الطاوله. قعد يقول كلام كده ايه كان كبير قوي عليه، على الرغم ان الاهلي لعبوا وكسبوا 2-0. لا مش 2-0، يعني هنقول 3-0 بأسوأ اداء انا شفته للنادي الاهلي. يعني النادي الاهلي هو اللي كان بيحصل دوت مش لعب، كل الخطوط كانت زي الخرا. انت مثلا لو جيت بصيت على الدفاع، انت باستثناء طبعا شوبير، الراجل دوت هو اللي وصل الاهلي للمرحله ديت. انت عندك واحد اسمه محمد عبد المنعم، انت عمال تخرف ليه؟ يعني انت مثلا عندك في حد كويس في حراسه المرمى، انت بقى بتحمل عليه؟ يعني طب انت المفروض ان انت تساعده، لكن انت ما تحملش عليه، ما تعملش ميس باص، ما تعملش كور غريبه اللي انت كنت عمال تعملها في الدفاع ده. انا ما كنتش فاهم ليه. انت كان عندك خط الدفاع كان يعني مقبول شويه، ولكن كان في مشكله كده، حد عمال يبوظ لك كل اللي انت عمال تعمله دوت في خط الدفاع، وهو محمد عبد المنعم. يعني حتى ما بين الشوطين كان وائل جمعه عمال يقول لك بص انا هكلمه كده، اديله كلمتين في جنابه بالتليفون. نيجي بقى خط النص، وخط النص دوت هو رمانه الميزان بتاعت الفرقه. انت عندك الاهلي اتلعب عليه ماتش من الدقيقه الواحد لحد الدقيقه يعني 96. الاهلي خط النص عنده واقع، وخط النص الواقع دوت ما كانش عارف يعمل كره عدله لخط الهجوم. وانت بقى اما الكوره لو ربنا كرمك ووصلت لخط الهجوم، فانت بتلاقي مين؟ بتلاقي موديس. ما شفتش حد في الكون بيقول في كلمه عدله. يعني الراجل ان انت تجمع على حاجه دوت من النوادر. الناس بقى كلها اجمعت ان الراجل دوت زي الزفت. عندك في خط النص كوكا، الماتش دوت مش بتاعه يا بدل. انت عندك كذا لاعب يعني يسد مكانه، حط مكانه اي حد من على الدكه يعني هتمشي معاك. لكن الراجل مش ماتش ما تقعدش تلعب بيه لحد اخر دقيقه. طب انت بتعمل كده ليه؟ عندك الشحات، انا بحب الشحات، والشحات دوت كورته حلوه قوي، وانا بحبه في الملعب، يعني بتحس ان انا بتبارك بيه. بس دوت مش مكانه. يعني انت لو حطيته في مكانه هيبقى افضل. فماشي حطه في مكانه، او يعني ظبط خط النص، لان انت عندك خط النص مش مظبوط. اما بقى في الهجوم، فانا عايز اقول لك ان انت هتقابل موديست. يعني الراجل دوت شتمنا وقلنا فيه بما فيه الكفايه. فانت بقى كل الكلام دوت، وفي الاخر الاهلي كسب 2-0 ومجموع 3-0 وكلين شيت. انت متخيل ان الفرقه دي جامده ازاي؟ على اي اساس يا عم عبد الحق انت بتقول ان احنا نروح نقلب الطاوله وهنعدل الطاوله ونعوج في الطاوله؟ ازاي يابا؟ انت بتكلم الاهلي. بس حاجه بسيطه كده الواحد كان عايز يرد عليها كده، عشان ما كانش ينفع تعدي. حاجه تاني يا عم كرر، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. يعني كلنا متفقين ان منظر الاهلي كده زي الزفت، فانت ازاي يعني انت مستخسر تغير؟ يعني ما تغير اللعيبه، ما تغير يا عم، اعدل اي حاجه. الناس كلها مثلا بتغير في في الشوط الثاني، اول الشوط الثاني في الدقيقه 60، الدقيقه 66، فاهم؟ يعني بتبتدي تغير. لكن انت اول تبديل تبتديه من الدقيقه 87 ليه ولا 86؟ طب على اي اساس؟ يعني انت مثلا بيمضوك، يعني هتخسر حاجه لو انت غيرت؟ انا مش فاهم. يعني انت بتدفع فلوس وانت بتغير لعيب؟ يعني مثلا بتغير زيت مثلا؟ ما انت عندك يا عم 5 تغييرات ببلاش. التغييرات ببلاش وكتاب الله مش هيدفعوك حاجه يعني لما تغير لعيبه وتعدل منظر الفرقه. ولا انت ليه بتلعب على انت امورجي؟ يعني انت دايما بتلعب. احنا ممكن نتعادل على فكره. يعني هم لو كانوا جابوا فينا جون كنا احنا زعلنا، عشان احنا اصلا ادائنا زي الزفت، فمش مستحمله يبقى ادائك زي الزفت ويخش فيك جون وتتعادل بقى ونخش في سيناريوهات مش لذيذه. انت والله انت لما بدلت فالتغييرات كانت كويسه لحد ما، والاهلي لعب احسن، وكهربا اللي انت نزلته فجاه بقى عنده 3 اجوان والراجل كلهم ضيعهم. يعني الكره بتخبط في بين رجليه. هتقول لي يا عم الراجل دوت جايب جون النهارده ومش عارف. يا عم هو جاب ضربه جزاء، يعني هو جايب ضربه جزاء وحطها في نص جون، ما فيهاش مفيش اي تفكير في الكوره. لكن الراجل يعني الكوره بتخبط في رجله، تحس ان هو اول مره يشوف كوره، اول مره يلعب كوره، اول مره يلاقي كوره ما بين رجليه. علينا يعني هنتكلم في راجل جايب جون؟ مش هنقدر طبعا يعني. ولكن يا عم كل الله يرضى عليك، يعني غير بدري. تلاقي الفرقه واقعه يعني بدل التبديلات كلها. انت معاك 5 بس، ما تعملش منهم 3 4 تبديلات في اخر 3 دقايق. في بقى كلمه اخيره انا عايز اقولها، وهي شكرا يا شوبير. يعني انت بجد، يعني الماتشين، مش الماتش واحد، مش الماتش دوت بس، انت في الماتشين كنت بالنسبه لي مان اوف ذا ماتش. انت اللي حطيت الاهلي في نص النهائي. رايي شخصي والمتواضع ان الاهلي من غيرك
ما كانش هيوصل لنص النهائي. بس كده، واخيرا ولا سخران، كان معكم زيكا. لو انت لسه مش عامل لي سبسكرايب ومفعل الجرس وما عملتش لايك، اعمل الثلاثه دول. اما بقى لو انت لسه مش عندي على الفيسبوك، فتعالى هتلاقي الدنيا كلها حلوه هناك، هتلاقي بص اخبار، وهتلاقي مقالات، وهتلاقي كل حاجه تعجبك. ها، ويلا.